السلام عليكم. زهير اتفضل. السلام عليكم شيخ. عليكم السلام. سني ولا شيعي يا زهير؟ شيخ أنا سني ممكن سؤال؟ سني. لا استغفر الله، شيعي شيخ، استغفر الله شيخنا. بتستغفر الله. الحمد لله انك مش سني. لو كنت سني ما كنتش هتعرف تلطم. لو كنت سني ما كنتش هتعرف تطبر. لو انت سني اهل السنه يقول لك حرام تتطين كالخنازير. لو كنت سني اهل السنه يقول لك حرام الدياثه، ما ينفعش انك تقبل على عرضك ان يتزوج متعه. لو كنت سني كان اهل السنه قالوا لك حرام انك تزحف على بطنك كالزواحف الى القبر المنسوب الى الحسين. فقول الحمد لله فما تقول استغفر الله، قول والحمد لله، لان كان اهل السنه يحرموا عليها كل شيء. فلو تتكلم باسلوب ارقى، معلش انا بعمل معاك ذلك يا زهير، لان السنه اللي بيسمعونا الان انت بتحاول تستفزهم. بيقول استغفر الله انه هو ليس بسني، يعني هتستفزهم، فانا برد نيابه عنه.